قصة جيسي جيمس. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ طبعا اليوم اول حلقة الي بالقناة، فان شاء الله تفاعلكم وتعليقاتكم الحلوة. اليوم راح نحكي قصة جيسي جيمس. من هو جيسي جيمس وليش إله شعبية كبيرة بالعالم خاصة بأمريكا؟ جيسي جيمس انولد يوم 5 سبتمبر عام 1847. كان زعيم عصابة أمريكي يسرق البنوك ويسرق القطارات. طبعا أني أحب شخصيته، ومو لكأنه هو مجرم وهاي، بس أحب شخصيته لأنه هو كلش جريء وما يخاف من أي أحد، حتى من الدولة ما خاف. اغتيل جيسي جيمس من الجبان روبرت فون. طبعا جيسي جيمس هالقد ما شخصيته كلش حلوة وكلش مؤثرة للشعب الأمريكي وللعالم، سووا عليه فيلم سينمائي. هذا الفيلم طبعا جيسي جيمس انقتل وهو عمره 34 سنة. Audio Jungle. طبعا انصحكم تشوفون فيلم جيسي جيمس، كلش حلو، من بطولة براد بيت. وبهاي القصة تنتهي نهاية رجل شجاع وما يخاف ولكن مجرم.